علاش كارلو انشيلوتي مظلوم اعلاميا في القيمة ديالو كمدرب؟ والا بغينا نعرفوا هذا الشيء خاصنا نقسموا الكلمة ديال المدير الفني جوج الاجزاء. كلمة كتقسم لجوج اجزاء، مدير وفني. بداو بالكلمة الاولى اللي هي مدير. فكارلو انشيلوتي هو اعظم مدرب عرفوا التاريخ، احسن مدرب كيتعامل مع اللاعبين في غرفة الملابس. الا بغينا نعرفوا النجوم اللي درب انشيلوتي فغنلقاو لامبارد، غنلقاو كاكا، غنلقاو رونالدو، غنلقاو زيدان، غنلقاو لاعبين كبار وكلهم كانوا في اقوى المستويات ديالهم معاه. دوزو دابا الشق الثاني من الكلمة اللي هو الفني. الفنيات او التكتيك فهو علم مناوره الخصم للوصول الى الهدف، والهدف كره القدم طبعا هو النجاح. وإلا جينا نشوفوا الانجازات ديال انشيلوتي غادي نلقاو بطل المانيا مع البايرن، وبطل اسبانيا مع الريال، وبطل فرنسا مع باريس سان جيرمان، وبطل ايطاليا مع الميلان، وانجلترا مع تشيلسي، وهو اكثر مدرب فاز بدوري ابطال اوروبا في التاريخ.